سجن صيدنايا بوابة الجحيم. في عز الليل وسط صمت مرعب بيغطي كل حاجة حواليك، في مكان في سوريا اسمه سجن صيدنايا. مكان مش مجرد سجن عادي، ده مكان مليان بالأسرار، الرعب والمعاناة اللي ما بتخلصش. الناس بتقول عليه الجحيم على الأرض. سجن صيدنايا موجود فوق جبل بعيد عن عيون الناس. المبنى لونه رمادي وكئيب، أشبه بقلعة مهجورة محاط بأسوار عالية وأسلاك شائكة، كأنك شايف مكان محرم الاقتراب منه. لما تدخل السجن أول حاجة بتحس بيها هو الرائحة، ريحة الموت، ريحة الخوف اللي متغلغلة في كل جدار. المساجين لما بيتم اقتيادهم للسجن بيبقوا مربوطين ومعصوبي العينين. الحراس هناك مش بشر، كأنهم وحوش ببدل عسكرية. أول خطوة في السجن هي الاستقبال، بس ده مش استقبال عادي، ده ضرب، إهانة وتعذيب مبدئي عشان يثبتوا لك إنك ملكش أي قيمة هنا. زنزانات صيدنايا صغيرة جدا، ما تكفيش حتى لإنسان يمد رجليه. الجدران مليانة شخابيط كأنها صرخات المساجين اللي قبلك. الإضاءة ضعيفة أو أحيانا مفيش نور خالص. وفي بعض الزنزانات بيتم حشر المساجين بأعداد كبيرة لدرجة إنهم بيقفوا فوق بعض. في حاجة اسمها الغرفة السوداء، دي مش غرفة عادية، دي حفرة مليانة خوف. بيحطوا المساجين فيها، مفيش أكل كفاية، مفيش مية، والهواء كله مختنق. آلة التعذيب في صيدنايا مش مجرد ضرب عادي، ده فن من فنون الجحيم. فيه أدوات زي الكراسي الكهربائية، السلاسل الحديدية، والعصي اللي بتستخدم عشان تكسر العظام. فيه الكرسي الألماني اللي بيتسبب في كسر الظهر، وفيه التعليق من الأيدي لفترات طويلة لحد ما الجسم ينهار. الحراس بيتفننوا في اختراع أساليب تعذيب جديدة، زي الخنق بالشنق الجزئي أو الغطس في المية المتجمدة، وأحياناً حتى بيستخدموا الكلاب المدربة عشان ترهب المساجين. هنا ليل صيدنايا مش زي أي ليل، بيبقى مليان أصوات صراخ، أصوات تعذيب بتملى المكان. فيه قصص عن مساجين فضلوا يصرخوا أيام لحد ما صوتهم اختفى خالص، وكل اللي حواليك بيبقوا سامعين ومش قادرين يعملوا حاجة غير إنهم يستنوا دورهم. الأكل هناك مش أكل، مجرد شوية فتات بيكفوش طفل صغير. المرض منتشر وكل اللي يتعب ملوش علاج. الحراس بيشوفوا المساجين بيموتوا ببطء وبيستمتعوا بالمنظر. أصعب حاجة في صيدنايا إنك تفقد إحساسك بنفسك. المساجين بيموتوا مرة وراء التانية، مش بجسمهم لكن بروحهم. الإنسان بيبقى مجرد رقم، جثة بتمشي لحد ما تنهار. سجن صيدنايا مش مكان، ده كابوس حقيقي، مكان بيرمز لكل حاجة مرعبة في الدنيا. وأكتر حاجة مرعبة فيه مش اللي بيحصل جواه، لكن إن الناس اللي بتدخل مش بتخرج، أو لو خرجوا بيخرجوا جسد بلا روح. ده مش مجرد سجن، ده شهادة على قسوة البشر لما ينسوا الإنسانية.